عسلامة، أنا سارة ساسي. أول مرة باش نحكي معاكم في خدمتك غرامك. أنا غرامي تبعته أما بعد 22 سنة من ال parcours اللي خدمت فيه. غرامي من الاول كان architecture و design و création وكل شيء، mais الوالد الله يرحمه اختار لي ال parcours finance. عملت ال parcours نتاعو، تبعته، ما ندمتش اللي انا تبعته، خاطر via ال parcours نتاع ال finance لقيت غرامي. En fait، via ال parcours نتاع ال finance تخرجت نخدم في l'Afrique، مشيت نخدم en tant que DG في خدمة مع مجموعة شركات، وفي l'Afrique لقيت القماش اللي انا نفركس عليه واللي رجع لي غرامي القديم. Donc بالقماش ال wax هذا حسيت الوان كلها حياه، كلها جاذبيه، كلها حاجات مزيانه. خذيته، جبته معايا ووظفته بايدي تونسية وبانامل تونسية وافكار تونسية ودخلته للديكور التونسي. نحن ديكورنا عادي على الاخر، تلقى صالون بيضة، beige، grège. انا حبيت نزيدك اللمسة اللي تكسر لك، اللي تعطيك coin فيها الوان زاهيه، ال rose، ال bleu، ال mélange الحي، و bien sûr تكون حاجة typique. و surtout نخدموا على ال édition limitée، معناها اللي عندك انت في دارك تقعد عندك انت في دارك بركه. تنجموا تلقاونا على les pages نتاعنا فيسبوك وانستغرام. اما مرحبا بكم بحذايا في المرور 6، عندي un petit showroom اللي عملته وفي برشا افكار، وحاولت باش نعمل surtout style وين باش تنجم تحط l'article، le positionnement نتاع l'article نتاعنا في دارك. عطينيك برشا افكار ومرحبا بكم.